استغفر الله، بالاستغفار تفتح أبواب الخير وتخضر الأرض الجرداء القفار. قال رب استغفروني وأمدكم بالخير مدرار. أيا أمة محمد إنكم تذنبون فلتستغفروا، فأنا أغفر لكم ذنوب الليل والنهار. الشيطان يغويكم ويفتنكم، وأنا أغفر الذنوب ولو كانت كزبد البحار، ولو كانت كزبد البحار. أيا أمة حبيب محمد فأنتم أمة الأخيار. غدا تزول دنياكم وتنامون تحت اللحد والأحجار. لن تنفعكم أموالكم أو أولادكم، فكلكم مفارق للديار. استغفر ثم استغفر ثم استغفر، فلا ييأس من رحمة الله إلا الكفار. فغدا يغفر لك الرحمن ويكتب لك جنة الأبرار. فربي كريم كريم، واسمه الكريم الغفار، واسمه الكريم الغفار.